بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. ما شاء الله عليكي يا مايا. النهارده الأداء حاجة تانية مختلف تماما. كلهم النهارده تبارك الله، الأداء النهارده حاجة مشرفة جدا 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 جدا. جميل ما شاء الله. ممتازة صورة الضحى معك ما شاء الله. ما شاء الله. جنى كانت رائعة. والشيخ محسن جميل. وبكده نبقى خلصنا الجولة الأولى، والمتسابق الأول في الجولة الثانية هو عمر الساكت من فريق المهندس ياسر العوضي. المتسابق الثاني في الجولة الثانية عبد الرحمن مهدي من فريق أستاذة رحاب العزبي. والمتسابق الثالث محمد حسام من فريق أستاذة إيمان السري. خلونا ما نضيعش وقت ونبدأ معاكم الجولة الثانية في المرحلة الثانية من التصفيات الأخيرة من برنامج صوت القرآن. منور يا عم الشيخ عمر. انت حافظ قد ايه يا شيخ عمر؟ أنا حافظ 19 جزء. 19 جزء؟ هتسمعنا من سورة ايه؟ سمعنا سورة الفرقان. سورة ايه؟ الفرقان. يلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. أحسنت حبيبي، أحسن ما شاء الله الله عليك يا إليك. شيخ عمر. ما شاء الله. ما شاء نحيي الله الشيخ عليك. عمر يا جماعة، تحية كويسة. صوتك جميل يا شيخ عمر ما شاء الله، والأحكام عندك رائعة. صوتك مؤثر. الشيخ أحمد أكيد هيلفت نظرك إن القرار عندك حلو قوي، يعني الطبقة الواطية عندك ما شاء الله جميلة. بس دي طبقة عالية. ايه ما شاء الله الشيخ عمر صوته قوي جدا ما شاء الله. راحت بس منك ايه منثورة. صحيح. ماشي. وكنت احب انك ما يعني اصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا. البداية من هنا. ايوه صحيح. خد بالك بقى من الوقفة والابتداء، يعني انت قبلها بآية بس وقدمنا الى ما عملوا. لو كنت بدأت بأصحاب الجنة يعني كان البدء هيكون اجمل.
لكن جميل. عايزك بس تلتزم أو خد بالك من الطبقة. ماشي؟ الله يفتح عليك. وعايزك وانت بتختم الآيات يعني مثلا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. شفت نهايتها ازاي؟ مش مقيلا، بحس ان في كده جت منك كده في الاخر لما بتقف على واخد بال حضرتك على خواتم الايات. نخلي بالنا منها. انت كويس ما شاء الله، ممتاز، ربنا يبارك فيك. وان شاء الله انا متاكد ان انت هتبقى ان شاء الله شيخ كبير قوي وقارئ، يعني ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله باذن الله، يعني عالمي ان شاء الله. الله يفتح عليك. سيدنا الشيخ عبد الرحمن. نعم. سيدنا الشيخ بودي. نعم. منور يا عامل إيه؟ مولانا. الحمد لله. منور. بنورك. الله يكرمك. هتسمعنا من سورة ايه يا عم الشيخ عبد الرحمن؟ سورة الأحزاب إن شاء الله. الأحزاب، ما شاء الله. يلا يا مولانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
النور وكان بالمؤمنين رحيما صدق الله العظيم. الله، احسنت. احسنت تشجيع للشيخ عبد الرحمن. احسنت وابدعت يا شيخ عبد الرحمن. يبدو ان فرقه كنت رائعا اكثر من كان رائع. الاستاذه رحاب ربنا يبارك فيها بصراحه، يعني عيني عليك برد ما شاء الله. اداء رائع صراحه التيم بتاعها ربنا يبارك فيه ما شاء الله لحد وقتنا هذا. ربنا الوقف يفتح والابتداء عندك يا شيخ عبد الرحمن ما شاء الله. استاذ، انت استاذ في الوقف والابتداء تبارك الله. ليس لدي تعليق عليك يا شيخ عبد الرحمن. ما شاء الله. ما شاء الله يا شيخ عبد الرحمن. في بس وكان أمر الله قدرا مقدورا، كنت أحب إنك تنقل بقى بعد مقدورة، لأنك رجعت تاني لنفس المقام، صح كده؟ كان المفروض إنك تنتقل لمقام آخر في بداية الذين يبلغون، ومقدورة مدت سنة منك كده عشان النغمة. وكذلك في آخر آية وكان مدت برضو منك شوية عشان إيه؟ عشان بتنزل للنغمة، فخد بالك. لكن ما شاء الله ربنا يفتح عليك، الله يفتح عليك. احسنت يا مولانا الشيخ عبد الرحمن، انا مبسوط بيك ما شاء الله. جميل، حاجه مشرفه يا ابني، ربنا يبارك لك ان شاء الله. طيب ان شاء الله. عمنا الشيخ محمد حسام، نور الشيخ محمد، حفظ الدين من القرآن، خاتم القرآن، تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. الله يفتح عليك. هتسمعنا ايه؟ الروم. يلا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تجويد ولا ترتيل يا شيخ محمد؟ ها؟ علي صوتك شويه كده. يلا ما انت شاء محرج الله. مننا؟ مكسوف مننا؟ ما تتكسفش بالله عليك، ما تتكسف. عمه زي العمه، وكاكوله زي الكاكوله، ونضاره زي بتاعه الشيخ صالح، والشيخ احمد معاه واحده شمس. ما تخافش، ما تقلقش، عايزك تنبسط كده وما تقلقش، اضحك. ما شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله موفق. اتفضل. يلا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. فتح الله لك. جميل. ما شاء الله. سقفة كبيرة للراجل ده ما شاء الله. يا سلام. عملت كل حاجة يا جدع، عملت كل حاجة، حيرتنا معاك يا شيخ. ما شاء الله عليك. ما شاء جميل الله. يا شيخ محمد. صوتك رائع يا شيخ محمد وأداؤك من شاوي صغير. ما شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله لما إحساسك تكبر. جميل، لكن تحتاج أن تعيش مع الآيات أكثر يا شيخ محمد. يعني الإحساس عندك ما شاء الله رائع، لكن محتاج تعيش كمان أكثر ومركز مع الآيات. مع النغمة. هيبقى شيخ كبير إن شاء الله، وأنا أأمل له مستقبل مشرق إن شاء الله في القريب، يعني خلال غضون بضع سنوات وهنسمع عن الشيخ محمد حسام ده إن هيبقى حاجة كويسة خد قوي. بالك يعني بقى من الغنن والإخفاءات. بالظبط. خلقكم من تراب راحت، وبعدين وانت بتنقل في تاني آية يخرج الحي من الميت. رحت كده ايه نهواند ورجعت تاني بسرعة. فانا عايزك ايه لما تنقل تصفي بقى الاول، يعني يتصفي المقام كده عشان اقدر استقبل اللي بعده، بدل ما تروحش المقام تاني وترجع تاني. تمام. انت بس عشان ايه عشت بقى في مع الشيخ المنشاوي ما شاء الله. جميل. لكن جميل الله يفتح عليك. حسن. هو اللي يختار صورة، عايزين صورة قصيرة كده انتوا الثلاثة تقولوها. ها؟ القدر. يلا القدر موافقين؟ إن شاء الله. يلا بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000
شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ عمر، الله يفتح عليك. اسال الله ان يبارك فيك. آمين. ما شاء الله ما شاء الله، حاجه روعه يا شيخ عمر، جميل. نسمع يا شيخ عبد الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. الله يفتح عليك. أحسنت يا شيخ عبد الرحمن. مرتب يا شيخ محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرتل، خلي مرتل، اقراها مرتل مش مجود. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله. ما شاء الله. نحيي اخواننا الثلاثه ربنا يبارك فيهم. اداء مشرف، ربنا يبارك فيكم، وحاجه كويسه ما شاء الله، ربنا يحفظكم. ان شاء الله نتمنى لكم التوفيق جميعا باذن الله عز وجل. ان شاء الله تمام موفقين التوفيق بإذن الله. والنجاح. تفضلوا يا سيدي. تفضلوا. وبكده نبقى خلصنا الجولة التانية كمان، ويلا بينا بسرعة ندخل في الجولة التالتة عشان نختار أسماء المتسابقين اللي هيشاركوا فيها. وهنبتدي كالعادة الاختيار العشوائي من عند المهندس ياسر العوضي. المتسابق الأول في الجولة الثالثة عمار حسن من فريق المهندس ياسر العوضي. أخبارك إيه النهاردة؟ الحمد لله. نزلت البحر؟ ليه ما نزلتش البحر؟ كده. طب عملت إيه امبارح مع المهندس ياسر؟ احنا رحنا البحر امبارح وتمشينا عليه بس ما نزلتش. ولعبنا كورة، وباشمهندس ياسر قال لنا اللي احنا لو خسرنا احنا مش جايين عشان ناخد جايزة ولا عشان نزعل، بس احنا لو خسرنا احنا برضو اخدنا جايزة من عند ربنا، اجر كبير. تسقيف يا جماعه الكلمه دي. واللي هيخسر بكرة وهيزعل هو هيزعل منه. شفت الدعم والتشجيع؟ خلي الناس كلها تسقف لك. ايه موضوع بقى نزول البحر؟ ليه مش ليه ما نزلوش البحر ولا هيأثر على أدائهم النهارده؟ احنا كنا رايحين بس نقعد نشوف، طبعا نتامل في جمال البحر والمكان الهادي ده عشان اقدر ادي لهم الطاقه الايجابيه ان شاء الله اللي هيشتغلوا بيها النهارده. عمار امبارح اتدرب على ايه؟ او حضرتك ركزت معاه على ايه؟ هو عمار عنده موهبه كويسه جدا، وعلى فكره والدته اصلا مدربه مش لعمار بس، لكذا طفل بتدربهم في القرآن، فالمفروض ان هو المفروض يكون اقوى من كده، بس هو عاوز ثقه في النفس شويه. انت محتاج شويه ثقه يعني، وان شاء الله النهارده هيكون قوي، يعني هيبقى قدها وقدود. طيب خلينا ننتقل للمتسابق الثاني في الجوله الثالثه من عنده استاذه رحاب. شكرا.
المتسابق الثاني في الجولة الثالثة هي جنة هيثم من فريق أستاذة رحاب العزبي. تعالي يا جنة، فين؟ عملتي ايه امبارح مع أستاذة رحاب؟ ايه الكلام اللي فضلت تقوله لك عشان تجهزك للنهارده؟ قالت لنا عن الثقة. لا فين الثقة؟ طيب ما تعالي صوتك كده واتكلمي بسرعة. اتكلمي بصوت عالي. قالت لنا عن الثقة وان كل واحد عنده موهبة يكون هو لازم يكون مؤمن بيها، وان شاء الله كلنا هنجيب درجة حلوة. يعني ينفع كده لجنة التحكيم مش سامعة جنة. اي حاجة عايزة تزعليهم منك؟ ايه ان كل واحد عنده موهبة لازم يكون مؤمن بيها، وان شاء الله كلنا كسبانين يعني. اتعاملتي ازاي مع الصوت الواطي ده امبارح؟ لا لا لا، بس هي مش كده خالص على فكرة، هي شقية يعني هي بتعمل وصوتها كده عالي. معانا بس؟ بتعمل كده بس، وبعدين بقى نشوف حاجات تانية خالص. يعني الصوت- ادائها بقى هيبقى لا لا فظيع لا، في صوتها المرحلة. ممتاز ما شاء الله. قراءتها جيدة بإذن الله. ايه يا جنة؟ لا انت ده هتزعلي هي ليه منك على استاذة فكرة- رحاب كده؟ وبعدين وبعدين على فكرة جنة سوري، حافظة 24 جزء ما شاء الله. 24 جزء ما شاء آه. الله. طب في حد يبقى حافظ 24 جزء ويبقى متوتر كده؟ طيب خلونا بقى ننتقل للمتسابق الثالث في الجولة الثالثة من عند أستاذة إيمان. المتسابق الثالث في الجولة الثالثة عبد الرحمن رجب من فريق أستاذة إيمان السري. تعالى يا عبد الرحمن جنبي بقى، تعالى قولي عملت ايه امبارح مع أستاذة إيمان؟ قعدنا نتدرب كده مع بعضينا وعلمتنا ازاي نقف على المسرح باين على فكرة، باين الثقة. ايه اخبار الشجاعة النهارده؟ شفت مولانا الشيخ بيقول لك ايه؟ لا عادي يعني اقل حاجة عندك صح؟ طيب أستاذة إيمان، أنا شايفة إن هو ما شاء الله عليه جميل، واثق جميل. من نفسه جدا ومبتسم ويعني إطلالته مشرقة جدا على رأي الشيخ صالح. طيب ايه اللي عملتيه معاه امبارح عشان يخليه في الهدوء والابتسامه الجميله النهارده؟ بصي، هو انا سالت عبد الرحمن امبارح قلت له انت ايه مخوفك؟ قال لي لا مفيش. طب ايه ناقصك؟ قال لي لا مفيش. قلت له طب محتاج حاجه؟ قال لي لا مفيش. فقلت اروح. هو جاي جاهز يعني. لا بس هو ما شاء الله عنده ثبات حلو، واتدرب كمان ان هو هيقف النهارده وقفه حلوه مختلفه تمام، وان هو هيطلع علشان ياخد المركز الاول. صح يا عبد الرحمن؟ ان شاء الله ان شاء الله. لا لا هو مصر كمان رغم صغر سنه. طيب خلونا ما نضيعش وقت تاني ويلا بينا نبتدي الجولة الثالثة من برنامجنا صوت القرآن.
نصف القرآن 15 جزء ما شاء الله. هتسمعنا من سورة ايه؟ سمعت من سورة الأنبياء. الأنبياء. مجود ولا مرتل؟ مجود. يلا بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له على مالك يا عم الشيخ عمار. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. انت رائع يا عمار، فانا عاوزك براحتك خالص، ما تتوترش. تاني كده وبراحتك. جميل قوي. انت رائع، ادائك رائع. يلا تاني، متعنا يلا. الأول يلا. اعوذ. لا خش وأيوب يلا. ماشي يلا. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له ولا يهمك. فكشفنا ما به. بس انا عايزك تكمل على البدء الاول. حم الراحمين. كمل. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. انا عايزك تنقل بقى يا شيخ عمار بقى. انقل. وذا النون إذ ذهب يلا انقل. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه
فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك طب اختم بقى. إني كنت من الظالمين. صدق الله العظيم. الله يفتح عليك، جميل ما شاء احسنت. الله. ما شاء الله عليك يا شيخ عمار، جميل. ما شاء الله عليك، صوتك جميل يا عمار وأدائك حلو ما شاء الله عز وجل، وعندك خامة الصوت ما شاء الله جميلة، يعني مع مزيد من التمرين والتدريب وتوظيف خامة الصوت اللي عندك دي في المقامات زي ما سيدنا الشيخ أحمد يوجهك، وازاي تطلع وتنزل هتكون رائع أكثر من رائع. أسأل الله لك مزيد من التوفيق يا عمار، موفق، وأتوقع لك مستقبل رائع بإذن الله عز وجل. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ عمار. عايز بس ايه ألفت انتباهك لحاجة وانت بتقرأ. يعني قراءة المسابقة غير قراءة مجلس، غير قراءة هتقرأ في مناسبة. فاحنا مثلا بنقرأ ايه بتاخد دقيقتين او 3 دقايق، فلازم في الدقيقتين 3 دول تنتقل على الأقل يعني نقلتين 3. إنما أنت بدأت هنخش في موضوع المقامات. بدأت بمقام البياتي مثلا واستمريت، ولما نقلت يعني عايزك تنقل برضو رجعت، اللهم إلا في الختمة كده إيه يعني صحيح. نقلت اللي أنت اديت المفتاح بتاعه فلازم المفتاح بتاعه فنادى في الظلمات لازم تنقل بقى، تخش بقى أي مقام مثلا أي مقام آخر. وذنوني إذ ذهب، صح كده؟ الله يفتح عليك. عمار جدع جميل ما شاء الله. فين والده؟ والده موجود معانا أو والدته؟ ما شاء الله. عايز حضرتك بس هطلب منك يسمع كتير، ان يبدو ان هو قاصر على مدرسه الشيخ عبد الباسط عبد الصمد فقط، لكن القماشه بتاعت عمار جميله. القماشه في حاجه عندنا بنقول القماشه دي انا ممكن افصل منها كاكولا وممكن افصل منها قميص، وممكن عايزين نشكل القماشه نخليه يسمع الخامه نظيفه، القماشه حلوه من الصغر. ايه صوته عذب جدا ما شاء الله. نادي ايه ما انا كنت عايز اشوف ده بقى موجود، يعني ما يبقاش قاصر على الشيخ عبد الباسط. عندنا الشيخ المنشاوي ما شاء الله، الشيخ مصطفى اسماعيل، الشيخ البنا، عندنا من المعاصرين مشايخ كثر ما شاء الله. عايزين نشوف الكلام ده كله، تنوع في التلاوه. يعني مرة مثلا آية الشيخ عبد الباسط أجيب بقى بعدها مثلا وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين مثلا الشيخ المنشاوي، وهكذا. التنويع اللي الشيخ عبد الله بيتكلم عنه ده هيخلي ليه بعد فترة أداء مستقل وشخصية صحيح. مستقلة في الكلام. كلنا بدأنا كده، كلنا وإحنا صغار في مرحلة الطلب بدأنا كلنا بنسمع حد معين وتأثرنا بيه فترات من الزمن، وبعد كده بقى بدأنا نسمع ننوع في السماع، وبالتالي التنوع في السماع بيخلي الواحد بقى بعد كده له شخصية مستقلة إن شاء الله. لكن عمار أحييه ويا ريت كلنا نحييه إن شاء الله بإذن الله عليه. منورة يا جنة، أسأل الله أن يجعل لك من اسمك نصيب. اللهم تسمعينا يا جنة من سورة إيه؟ إن شاء الله. مريم. مجود ولا مرتل؟ مجود؟ يلا أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان يا
أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. أحسنت. بقى نختم القصة بقى. قال سلام عليك. كمل. أستغفر لك ربي. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ما شاء الله يا جنة. أحسنتي. نحيي أختنا جنة ربنا يبارك فيها إن شاء الله. جميل. صوت رائع يا جنة وأداء جميل وتلاوة عذبة وصوت ندي ما شاء الله تبارك الله. إحساس عالي بالقراءة. أشعر أن القراءة تخرج من قلبك. القلقلة بس في يبصر وإبراهيم محتاجة تبان شوية بتتخطف كده عندك شوية فقط لا غير. لا الوقف الابتدائي ما شاء الله جميل. يا أبت إني راحت الغنة هنا راحت فلما اعتزلهم الميم هنا برضو راحت. نعم. والمدود بقى يعني انت في مدتي ومد راح في المنفصل. في المنفصل المدود المنفصل. عسى ألا أكون. وبرضو نفسي في وصية جميلة ووصيتي برضو زي أخوك عمار ان انت برضو تحاولي تنوعي شوية في تلاوة يعني الآيات اللي انت قرأتيها. الآيات اللي انت قرأتيها عبارة عن حوار والآيات الحوارية دايما تقتضي ان واحد بيقول واحد بيرد او واحد يعني يقول حاجة واحد آية السؤال غير آية الجواب طبعا. فلازم انا القفلة تبقى طريقة السؤال صح. نعم. كده نعم. الله يعني يفتح إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يعني أحس فيها بإحساس إنه خايف عليه أنا حريص عليك فحرصه عليه مخليه إن هو يعني وبرضه يعني فيها يعني ده اللي هو تصوير المعنى. تصوير المعنى القرآني بالظبط. تعيشي مع الآيات متدبر المعنى. تعيشي مع الآيات. وبعد كده بقى ولا يغني عنك شيئا يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك جواب. بالظبط. إخبار. وهكذا. الله يفتح عليك. لا بس جميل ما شاء الله الأداء ما شاء الله. أحسنتي. الشيخ الكبير بقى الشيخ الجميل هتسمعنا إيه؟ الرحمن. ما شاء الله عشان اسمك عبد الرحمن يعني. هتقرأ مجود ولا مرتل؟ مجود. انت الاول عندك كم سنه يا شيخ عبد الرحمن؟ عندي 9 سنين. 9 ما شاء الله. وحافظ قد ايه من القرآن؟ 13 جزء. 13 ما شاء الله. يلا ربنا يفتح عليك. اتفضل شيخ عبد الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه
بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء السماء فوق بقى. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم. ما شاء الله، تحية كبيرة للشيخ عبد الرحمن. يعني انت كده وانت عندك 9 سنين ما شاء الله، لما يبقى عندك بقى ما شاء الله 20 تبقى قارئ كبير. ربنا يفتح عليك. ما شاء الله يا عبد الرحمن، احساسك جميل. بالنسبه لسنك احساسك جميل ما شاء الله تبارك الله. صوتك ندي، الوقف الابتداء تبارك الله. عندك بس الميزان طولت في الياء شويه، الميزان النغمه بقى يا سيدنا، النغمه عشان النغمه النغمه حكمته فيها طول شويه. يسجدان قد قالت السين، فخد بالك من وخلق تمام، خلق الانسان. بس ربنا يبارك فيك يا عبد الرحمن، لكن ما شاء الله جميل واتوقع لك مستقبل باهر ما شاء الله تبارك الله. بالنسبه للتنقلات بس انا عايزك تسمع كتير. كل ما تسمع كتير كل ما انت تتنقل براحتك، ما تبقاش حافظ نغمه معينه بتقولها بالظبط. حتى في التكرار برضو بدأت نفس البدء ونقلت نفس النقله. ماشي صحيح. يعني اسمع كده كتير عشان تغذي ودنك كده. صحيح. ربنا يكرمك. وإضافة إلى السمع الكتير لعبد الرحمن، أنا برضو بقول لوالده اللي قدر ما شاء الله يعمل المقطوعة اللي احنا سمعناها ديا ويحفظها ويأديها، لدرجة إن الشيخ بيقول له طب قول والسماء اطلع فوق عشان السماء، فكمل لأنه حافظ ماشي في نسق معين. اللي يقدر ما شاء الله يعمل الشغل ده يقدر يعمله في أي آيات تانية. يعني احنا مش عايزين يا جماعة الخير أولادنا يبقوا حافظين مقطوعة واحدة وبيقولها بيرددها في كل مكان. أنا عايز زي ما قال أول الرحمن يجي في يوم عليه مثلا ويقول لنا خواتيم البقرة، يقول خواتم الحشر، يقول لنا خواتم مثلا سورة مثلا، يقرأ في قصار السورة، ينزل في أي مكان يقدر يبدع فيه ويؤدي نفس الأداء. القارئ النهاردة الجيد والمتقن الإذاعي والتلفزيوني تبص تلاقيه بينزل في أي مكان ما شاء الله في الحفلة أو في المكان اللي هو فيه بيقدر ما شاء الله يبدع. فاحنا عايزين إن الإبداع اللي موجود عنده اللي صنع ده يقدر إن شاء الله يعمله في أي آيات. هاتوا تاني في آيات تانية يقول له طب نسمع بقى أواخر الحشر، نسمع أواخر مثلا، وهكذا. ده يجي إزاي بقى؟ لا أنت نفسك تختار موضع ما سمعتوش من حد وتروح قارئ، سجل لنفسك واسمع. صح. ايوه تشوف انت كده ماشي كويس ولا في غلط، تعيد تلاقي نفسك بقيت تمام ان شاء الله. نبا جنة امرأة بين رجلين، فحتى يعني لا تخاطبنا منظمات حقوق المرأة، يعني نترك لك اختيار السورة القصيرة يا جنة. الماعون. تشاوري مع أصدقائك. موافق يا شيخ عمار؟ رأيت الذي الماعون. رأيت الذي. موافق على الشيخ عبد الرحمن؟ عبد الرحمن نفسي كنت اختار الضحى. تقرأ ايه؟ الضحى. طب حافظ سورة رأيت الذي يكذب بالدين؟ لا مش هنقولها تاني. أرأيت الذي يكذب بالدين حافظها؟ طيب يلا نبدأ بجنة. جنة تفضلي. بسم الله الرحمن الرحيم.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. جميل ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله يا يا شيخ جميل. عمار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. أحسنت ما شاء الله. ماشي جميل. عبد بس الرحمن. انا عايزك وانت بتقفل يعني ايه يعني ويمنعون الماعون دي انت كده لسه مكمل غير ما اقول ويمنعون الماعون صح. جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله ما شاء الله. أحسنت. نحيي الثلاثة إن شاء الله بإذن الله. بارك الله فيكم. كويس. ماشي. طيب تعليقكم. اتفضل. سمعنا مجموعة من الأصوات الجميلة اللي أبهرت لجنة التحكيم، بس لسه معانا أصوات تانية كتير أكيد هتصعب قرار الاختيار على لجنة التحكيم. استنونا الحلقة اللي جاية عشان تسمعوا متسابقين المجموعة الرابعة اللي أكيد هيبهرونا بأصواتهم العذبة.